سؤال الاول يعني اللي يجي بعد ساعات قليله من خطاب عبد المجيد تبون، شنو هي القراءه الاولى تاعك سفيان جلالي لهذا الخطاب؟ والله نظن الخطاب هذا جاء في سياق ما كان يجري في الحملة الانتخابية، وردد من جديد نفس الأطروحة ونفس الوعود. بطبيعة الحال ما نقدروش نحكموا الآن على مدنية الرجل، شيء طبيعي جدا أن في برنامج وفي خطاب أول للأمة يطرح بعض الأشياء الإيجابية، يسوق يعني الخطاب نتاعو، يسوق الإرادة نتاعو باللي جاء باش يبني، ردد كلمة الجزائر الجديدة والجمهورية الجديدة إلى آخره، ويحاول أن يجلب إليه نوع من العاطفة تاع المواطنين. الكل يعرف كيفاش جرت هذه الانتخابات في جو مشحن، في رفض عامة تاع الحراك، رفض هذه الانتخابات مع مشاركة قليلة جدا وصعوبة كبيرة على فرض رئيس. ولكن الآن لازم نتعاملوا مع هذا الواقع ونشوفوا ما هما الإمكانيات. يعني يحاول أنه يجبد العاطفة تاع الشعب الجزائري، ولكن يعني شعارات تاع الحراك ولا الأمور لا يتهم الشعب الجزائري مباشرة في الأيام الأخيرة، مثل مثلا معتقل الرأي، لم يتم يعني تطرق لهذه النقطة تاع معتقل الرأي أو شعارات الأساسية للحراك. نعم، نظن الشعارات هي شعارات عامة، منها تغيير النظام، وهو يقول باللي عنده نية تغيير النظام من خلال إعادة النظر في الدستور وإلى آخره، ولكن لحد الآن هذا مجرد كلام، ونحن نحكم في الأيام والأسابيع المقبلة من خلال القرارات الواضحة اللي يأخذها. هل راح يوفي بهذا الوعود وإلا هذا كلام فقط لربح الوقت ومناورة؟ نظن أنه هذا بسرعة سنشهده ونعرف الحقيقة. شكرا. السؤال لسيد سفيان جلالي عبد المجيد تبون، اليوم في الخطاب تاعو كان لاحظنا نوع من التراجع فيما يخص فكرة الحوار ولا اقتراح الحوار اللي كان مترجل فيه أكثر الجمعة يوم الجمعة الفارط عكس اليوم. لا أنا والله غير شوفي، أنا من دبيا ما نقعدوش في تحليل على الخطاب نفسه، على بالنا باللي هذا خطاب أول وجهه للشعب الجزائري كرئيس. يعني ما أنه فيه تراجع فيما يخص الحوار؟ لا ما نظنش كاين تراجع، نظن كان هنالك نقاط عاود رددها، وخلينا نحكموا على الأفعال الآن، لأن رانا في وضعية صعبة جدا على البلد. عدد كبير يعني من الأخوان ماشي متفقين تماما على هذا المسار. الأسئلة الكبيرة اللي راهي مطروحة، هل نعترف بهذا الرئيس على الأقل كرئيس أمر الواقع؟ هل نتكلم معه أم لا؟ أنا شفت بعض يعني ردود الفعل يتكلموا على رفض قاطع لأي حوار مع السلطة، وربما ذهاب نوع من عصيان مدني أو لا أدري، يعني مليح لو كان يعني عدم التحاور بالنسبة لك هو العصيان المدني أستاذ سفيان جلالي؟ لا، عندما تقول نخرج من إطار الدولة، هذا يخليك تفكري وش راه صار. انا ما نوجهش يعني هذا الكلام لطرف معين وخاصه الاحزاب، ولكن عدد كبير من اللي كانوا وراء ترويج خطاب عنيف وقاسي اليوم دخلوا في مرحله خطيره جدا. نظن الان الحراك لازم يستخلص المده تاع 10 أشهر منذ قيام هذا الحراك، واحنا نتحركوا واحنا نمشي وكل جمعه الى اخره. هل في نهايه المطاف خسرنا كلش أو نجحنا نسبيا؟ وكيفاش رايحين نتعاملوا مع المستقبل؟ ولا يعني رفضنا كل شيء نقعد يعني خارج أي مسار في إطار هذا الرسمي، وربما نروحوا إلى نوع من ثورة أو لا أدري، وإلا يعني البعض يظن أنه خسرنا العملية ونرجع للمنزل وندخل الدار ونسكت، وإلا ونظن هذا أخير مسلك، نحول الطاقة والوعي اللي راه في الأوساط الشعبية إلى قوة سياسية، والقوة السياسية هذه لازم تعمل باش تعاود تسترجع الدولة الجزائرية. الدولة الجزائرية ما لازمش نشوفوها كعدو أمامنا باش نسقطوها، لازم نشوفوا آليات وأدوات لتسيير مجتمع، ولازم من خلال ديمقراطية حقيقية نسترجعوا هذه الأدوات لخيار الشعبي. الآن هنالك نافذة مفتوحة، يعني النظام السياسي انهار، والدليل أنه عدد كبير جدا من الوجوه للنظام البوتفليقي انتهوا، راهو وراء القبضان، وهذه حقيقة لازم نقولها. فحتى الأحزاب السياسية اللي كانت يعني مستعملة من طرف النظام كمحور سياسي من الأفلان والأرانديل، اليوم صبحوا يعني هم أحزاب مجارية ما عندهم ولا قيمة. فإذا مساحة كبيرة سياسية راح تفتح أمام الأحزاب السياسية، ولكن لازم نتنظم، لازم نتقوى بإرادة من الحراك وبها ندفع إلى التغيير. أما نقعد برك في موقف وين ننتقد ونزيد المزايدات، نظن ما نروحش بعيد. سؤال الاستاذ جلال سفيان، وشنو هو الفرق بين الحوار اللي كان طرحه عبد القادر بن صالح وكريم يونس والحوار تاع عبد المجيد تبون اليوم؟ وشنو هي الادله بلي الامور تغيرت وبلي الافلام الارندي مثلا ما عندهمش وجود، ما عندهمش ربما فقط وجود اعلامي، وربما هذه استراتيجيه فقط من طرف النظام يعني لتمويه الراي العام؟
لا المعادله تغيرت تماما. درك نكونوا كيفاش واقعيين. تغيرت؟ الادله انه تغيرت يعني حنقول لك في حوار اللي كان حاب يطلقوا رئيس الدوله انذاك بن صالح، ظاهر انه عمليه للذهاب للانتخابات كخيار واحد. البعض كان قابل خيار الانتخابات والبعض رافض خيار الانتخابات، ويطلب في مرحله انتقاليه مع مجلس تاسيسي وتغيير دستور قبل الرجوع الى الانتخابات. وهذه الرؤيه كان ممكن جدا ان ندمجها في خطه واحده، ولكن احنا درك نعرفوا النظام نتاعنا، هذا النظام مازال ما تغيرش. ما ناش نقولوا باللي النظام هذا تغير والان دخلنا في الديمقراطيه. كل العمل اللي لازم نقوموا به وجاينا في المستقبل. انا واش حبيت نقول انه في هذه اللحظه الحراك وصل الى نتائج كبيره جدا، منها انه النظام السياسي اللي كان قائم انتهى. ما نقولش المنظومه، يعني اساسا المؤسسه العسكريه اللي تتحكم في المنظومه منذ 62، ولكن كل ما يعني ينظم الحياه السياسيه والمؤسساتيه اصبحت يعني تحطمت. درك تغير الوضع لانه المؤسسه العسكريه هي في حساباتها انه حصنت الامور الشرعيه، يعني راهيك وراء دستور حتى ولا تقبل بتغيير دستور، ولكن في الوقت هذا هي تقول باللي الدوله محصنه بالدستور الحالي، وهنالك اعتراف عالمي الدول العالميه كي تحصن البلاد من تدخل اين كان. فالعمليه تغيرت الان، وعندنا امامنا رجل مدني ليست الان عسكري، وهو عنده يعني شرعيه قانونيه ورئيس امر الواقع، ولكن يقدر يتكلم ويتحاور مع الحراك ومع كل الاطراف تاع المجتمع السياسي. شكرا. نعاود نرجع لك الكلمه، نطرح سؤال السيد سفيان جلالي. لدوله القانون، العداله الاجتماعيه والديمقراطيه، على ماذا يجب ان نتحاور مع النظام؟ قبل المضمون الحوار نظن اغلبيه الساحقه تاع الاحزاب السياسيه ولا الشخصيات الوطنيه متفقه على المضمون، ونقدروا نعاودون يعني بسهوله نعرفوا ما هما التغييرات اللي لازم ندخلوها في الدستور باش يكون دستور حقيقه يبني دوله القانون. الان اللحظه اللي رانا فيها ماذا بيا باش ما نكونش وراء برك مصطلحات وشعارات. هنالك مواقف. انا يومين من قبل خديت موقف وقلت مبدئيا لازم نروحوا للحوار مادام الرئيس هدايا يفتح الحوار. انتم تعرفوا في الموقع لا ولا باش نعاود في نفس السياق فقط على ما يبدو كان اقتراح غير رسمي للحوار، واليوم كان تراجع فقط. معليش تراجع انت قريتيها هكذا. انت تعرفي الشبكه الاجتماعيه كيفاش كان رد الفعل تاعها، ومناضلين تاع عدد من الاحزاب يعني صبحوا يخونوا يعني مباشره. نذكر برك انه قضيه الحوار جيل جديد هو الاول اللي في وثيقه رسميه في 6 جويلية تكلم على الاجراءات التهدئه، ما كانش وثيقه مكتوبه اخرى من اي حزب. ثانيا كي درت الندوه الصحفيه المره عاود تاكدت ان غير ممكن يكون حوار بدون اطلاق سراح الخضر بورقعه واطلاق سراح الناشطين السياسيين، وخاصه الشباب اللي كان رافع الرايه الامازيغيه. واضح كل الوضوح، ولكن يعني الناس قلبت الكلام ويعني رفضت تماما الحوار. انا ماذا بيا نعرف مواقف الاحزاب، هل قابلين تروحوا حوار وين ندافعوا عليه تغييرات حقيقيه للدستور، ولا تظنوا انه تنظيم ندوه مستقله من السلطه يعني خارج الدوله وتكون عندها سياده بنفسها باش تدير دستور جديد؟ لان هنا مفارقه كبيره جدا. انا نطرح سؤال. انتم في المعارضه كنتوا باش توجدوا عندكم مشروع اللي على ما اظن ندوه تاع المعارضه والمجتمع المدني ونراكم لاحقين فيها. لا كانت هنالك اتصالات من قبل بعض العناصر تاع المجتمع المدني اللي داروا بذلوا جهد وحاولوا يديروا يعني ينظموا الساحه السياسيه، اتصلوا بنا وحنا وافقنا مبدئيا على اللقاء، ولكن لا ادري وين وصلت الحاله. ولكن انا واش حبيت نقول، لازم الان الناس اللي يظنوا انه الحراك هما يتكلموا باسمه، وعدد الناس هذو كثروا في الشبكه، وفتنا من فتره التكفير زمان الى التخوين الان. يعني كل من له فكره مناقضه لازم نقطعوا له راسه. هذا غير مقبول تماما، وخاصه من الناس اللي ظهروا بعد 22 فبراير. كاين الناس اللي اليوم يتكلموا بصوت اقوى من الجميع وهما نتيجه الحراك، اما نحن نظن كنا من الناس اللي بادروا باش يكون الحراك، وهذا فرق كبير. وعندما نسمع يعني الاخوان يقولوا من دون الحياء لانديسونس كي نقبلوا حوار، انا ما نقدرش نقبله، لان هذا تهجم على كرامه الاشخاص. نعم انا رديت على التهجمات. احنا ماذا بينا تفهمنا اذا كان الحوار سفيان جلالي واش يقدر يكون مضمون الحوار وكيفاش مضمون الحوار اليوم واش مقترح هو كيفاش نغيروا تسيير الدوله الجزائريه. كيفاش تغير الدوله الجزائريه؟ من خلال تغيير دستوري حقيقي. واش هما هذه التغييرات؟ اولا تقليص صلاحيه الرئيس الحالي لان راه امبراطور ماهوش رئيس جمهوريه. ثانيا
نعطيه صلاحيات جديدة لرئيس حكومة اللي لازم ينبثق من أغلبية من داخل المجلس الشعبي. ثالثا لازم النائب تكون عنده القوة القانونية باش يقدر يحاسب الوزراء واحد بواحد. غير معقول تماما أن وزير يجي يستعمل أموال الشعب ويفرقها على أصحابه والنواب ما يقدروا يديروا ولا شيء. هذا غير مقبول تماما. فلازم حرية والسلطة القضائية نفصلوها على السلطة التنفيذية. كي عندما القاضي يكون حر ويخدم في اطار القانون نبنيو دوله القانون. لازم نخرجوا من هذه قضيه المجلس الدستوري باش يجينا رئيس مجلس دستوري معين من رئيس الجمهوريه، نروحوا لمحكمه دستوريه وين القضاة هما اللي يصبحوا يتحكموا في هذه القضيه تاع هل القوانين موافقه للدستور ام لا وتطبيق الدستور. فمثل هذه الاجراءات هذا اللي راح نشوفوهم. هل النظام الحالي، لان لازم نفهموا مليح اللحظه اللي رانا عايشينها، ما دام النظام السياسي انهار انتهى، هنالك رئيس منسجم مع المؤسسه العسكريه، على بالنا باللي راهم يخدموا مع بعض. ولازم في الفتره هذه ما نقعدوش دائما نديروا واحد الخطاب شعبوي، لان نذكر انا قبل ذهاب بوتفليقه انا كنت قلت لازم المؤسسه العسكريه تتدخل وانا نتحمل هذه المسؤوليه، وكان لازم تدخل. لو كان ما تدخلتش، لو كان ما زلنا مسيرين من طرف هذه المافيا. الان المافيا راهيك في السجن، انا نصفق. انا نجيش نقول لك انه مش المؤسسه العسكريه اللي وضعت هاد الناس في السجن بفضل الحراك، ولكن الحراك بفضل الحراك المؤسسه العسكريه تحركت. لان على بالنا شكون اللي جاب بوتفليقه؟ المؤسسه العسكريه. شكون اللي حمات بوتفليقه؟ المؤسسه العسكريه. ولكن عندما تحرك الشعب وليست المؤسسه العسكريه من بركه يعني عبد المجيد تبون هذه واضح. ولكن الان ما دام النظام السياسي انتهى، انا نشوفوا كل المؤسسات خلاص ما كانش واحد يثق في المؤسسه. وانا نتساءل علاش الاخوان مازال لهم في البرلمان، كان من المفروض يخرجوا كلهم. على بالي كما السي العسكري خرج من البرلمان ونحييه، ولكن الاعضاء الاخرين مازال لهم. فاذا هذا الازدواج تاع الخطاب لازم تكون مواقف واضحه. اما باش واحد برك يقول نقبلوا الحوار للتغيير، البعض الاخر يخونوا، هذا غير مقبول تماما. نزيد كلمه واحده، عندما السلطه تدير بوعود اللي فيها الامل للشعب، بعض من المعارضه تدير وعود للذهاب للخراب. فهنا كاين فرق، والشعب راه فاهم وراه وليك رايح. نعاود ذكرى السيد سفيان جلالي السي العسكري يقول انه الحل في المجلس التاسيسي. نعم. واليوم كما سبق وطرحت له في السؤال النظام اللي كان يقول كاين فراغ دستوري، اليوم ما كاش فراغ دستوري والحراك مازال يطالب بالماده 87. نعم. اليس المجلس التاسيسي هو الحل الامثل حاليا؟ الماده 7 من الدستور هو يعني مبدا عام وين يقول باللي السياده للشعب، والماده 8 تقول لك باللي السياده هذه تتجسد عبر الممثلين يعني في انتخابات. هذا في اطار عادي، اليوم ما راناش في اطار عادي. وماذا بينا يسمى نعاودوا نرجعوا للواقع. مادام اليوم 3 احزاب هنايا والناس اللي هم يتبعوا يعني حابين مواقف واضحه، لان بعض الاحيان يعني الناس ما تفهمش مليح واش رانا نقولوا. عندي اسئله. قبل الاسئله نوضح برك قضيه الحراك، تمثيل الحراك. البارح سمعت يعني عندكم هنا البعض يقولوا باللي جيل جديد قال راه يتكلم باسم الحراك. هذا شيء خطا تماما. عمري ولا قلت انا اتكلم باسم الحراك. يعني نتاعكم ما قلتوش، قلتوا انتم تتكلموا باسم المناضلين جيل جديد والناس فقط. اللي تتبع جيل جديد. نعم. ثانيا شكون عنده الحق ولا كانت عنده الرغبه باش يكون في الحوار؟ منهم سجناء شيء طبيعي، لان معروفين سي الخضر بورقعه ولا كريم طابو ولا سمير بالعربي، وهذو الناس كانوا ينشطوا من قبل. ولكن ما نحصروش التمثيل في يعني جماعه. الاحزاب السياسيه اللي تنشط كلها اللي معروفه تنجم تكون في الحوار وإلا اخذت الموقف. ثانيا لا كونستيتيونت هذه، هل حابين نديروا بانتخابات يعني اون اسامبلي كونستيتيونت والا باسكو يتكلموا على مسار دستوري ان بروسيسوس كونستيتيون؟ كيفاش يكون هذا لو بروسيسوس تاسيسي لو بروسيسوس كونستيتيون؟ وانا الاقتراح الاخير تاعي باش نظن الوقت ما بقاش، مادام رايحين امام حل البرلمان حتمي، البرلمان هذا ما عندوش معنى كي تجي انتخابات برلمانيه بعد تغيير قانون الانتخابات اللي يكون متفاوض عليه. هذاك الوقت يجي مجلس جديد. المجلس الجديد هذا يقدر يتكفل بملف اعاده النظر في الدستور، يعني مادام يكون أو تغيير دستور، تغيير لازم نغيره، لان البنيه التحتيه تاع الدوله الجزائريه فيها مشكل. دونك لازم نعاودوا التوازن، نعاودوا واش قلتها قبيله. دونك حنايا الانتخابات التشريعيه المقبله لو كان يصدر توافق ما بين السلطه والمعارضه، نروحوا بانتخابات تشريعيه وفي نفس الوقت تخرج لنا حكومه ممثله وشرعيه وتخرج من جهه اخرى امكانيه إعادة النظر تماما في الدستور. ولكن هل الحراك سوف يقبل المعارضة السياسية الجزائرية أم لا؟ هل يقبل المعارضة في البرلمان؟ الحراك واش من المعارضة ولا تكون انتخابات؟ هو الحراك هو الشعب الجزائري هو يختار الممثلين، يصبح البرلمان ملك للحراك.
لان الحراك ما لازمش يدير ممثلين خارج الدوله ويقعد يتكلم مع دوله، لازم الشعب الجزائري يخلق يعني تنظيمات اللي تسمح له باش يدخل في الدوله في المؤسسات. ولكن لازم المرحله هذه تحضير القوانين اللي تخلي الانتخابات تكون لاول مره شفافه. هذا هو يعني الرهان الكبير الان. وإلى المعارضه تتجند وندافعوا على تغيير حقيقي جذري للقوانين ونغير الطبقه السياسيه، ما دام الاحزاب القديمه هذه فشلت وراحت، لازم الاحزاب هذه الجديده منها الحراك يكون احزاب شخصيات، احزاب اللي كانت في المعارضه تتقوى. بهذا الطاقم كله تكون عندنا طبقه سياسيه جديده، ونروحوا انتخابات تشريعيه ومن بعد محليات الى اخره، ونجدد في فتره سنه او سنتين كل المؤسسات ونصبحوا حقيقه في جزائر